بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم على قناتكم الورقة والقلم. نتعلم فيزياء الثانوي مع الأستاذ مصباح خالد. المستوى السنة الثانية رياضيات، قسم رياضي وعلوم تجريبية. المجال الأول الميكانيك والطاقة. الوحدة الأولى مقاربة كيفية لطاقة جملة وانحفاظها. ملخص الوحدة الأولى. الجزء الأول نتطرق إلى الملخص. الجزء الثاني أمثلة. الآن أول نقطة نتكلم عليها هي أشكال الطاقة. نتكلم على الطاقة بالنسبة لمستويين. لدينا المستوى العياني ولدينا ماذا؟ المستوى المجهري. المستوى العياني، لدينا المستوى المجهري. في المستوى العياني لدينا طاقة حركية أوسي. لدينا طاقة كامنة ثقلية OPP. لدينا طاقة كامنة مرونية OPE. ولدينا طاقة كامنة فتلية OPE. هذه الطاقة مبرمجة على الرياضي وتقنية الرياضي. إذا قلنا OC هي طاقة حركية، OPP هي طاقة كامنة ثقلية، OPE هي طاقة كامنة مرونية. OPE طاقة كامنة فتلية. بينما على المستوى المجهري لدينا طاقة داخلية. اثنان أنماط تحويل الطاقة. لدينا في أنماط تحويل الطاقة على المستوى العياني لدينا نمط تحويل واحد للطاقة وهو تحويل ميكانيكي، نرمز له بالرمز WM. بينما على المستوى المجهري بالنسبة للطاقة الداخلية لدينا ثلاثة أنماط. لدينا نمط تحويل كهربائي، ولدينا مثلا تحويل حراري ولدينا ER تحويل إشعاعي. 3 نتكلم على الحصيلة الطاقوية. قبل الحصيلة الطاقوية نتكلم على قانون أو مبدأ انحفاظ الطاقة. هذا المبدأ لديه نص ولديه معادلة انحفاظ الطاقة. بالنسبة للمبدأ، بالنسبة للنص يقول الطاقة لا تستحدث ولا تزول. إذا اكتسبت
جملة ما طاقة فإنها بالضرورة اكتسبتها من جملة أو جمل أخرى فقدتها. الآن قبل ما نتكلم على معادلة الانحفاظ نتكلم الحصيلة الطاقوية. إذا مثلا لدينا جملة معينة، هذه الجملة لديها طاقة نمثلها بعمود داخل هذه القاعة. تتغير مثلا هذه الطاقة من طاقة ابتدائية إلى طاقة نهائية. طاقة ابتدائية أو إنيسيال إلى طاقة نهائية أو فينال، بحيث الجملة أثناء تبادل الطاقة تكتسب طاقة OR طاقة مكتسبة، وتفقد مثلا طاقة OCD هنا أوريسي. الآن معادلة انحفاض الطاقة أن الطاقة النهائية تساوي الطاقة الابتدائية زائد الطاقة المكتسبة ناقص ماذا؟ الطاقة المقدمة للوسط الخارجي. إذا أو فينال يساوي أو إنيسيال زائد طاقة مكتسبة أو روسي ناقص ماذا؟ الطاقة المقدمة أو سيدي. هذه معادلة انحفاظ الطاقة. أمثلة: مثال: لدينا حجر ينتقل من ارتفاع معين A إلى ارتفاع B. حجر يسقط من ارتفاع A إلى B. السؤال الأول قال اكتب الحصيلة الطاقوية للحجر أثناء سقوطه من A نحو B. السؤال الثاني اكتب معادلة انحفاض الطاقة بين الموضعين A و B. الآن الحصيلة الطاقوية أن الجسم أثناء سقوطه ينتقل من الموضع A إلى الموضع B، يكتسب طاقة بفعل عمل الثقل. إذا الطاقة المكتسبة هي عمل ماذا؟ الثقل P. والطاقة الحركية عند الموضع A تساوي صفر. إذا مش لدينا OCA تزداد إلى غاية ماذا؟ OCB. والجملة لدينا ماذا؟ حجر. هذه الحصيلة الطاقوية بالنسبة لمن؟ بالنسبة لسقوط الحجر من ارتفاع A إلى B. الآن معادلة الانحفاض لدينا الطاقة النهائية هي ماذا؟ OCB تساوي ماذا؟ OCA زائد الطاقة المكتسبة WP، بحيث الطاقة في الموضع A تساوي صفر. إذا الطاقة في الموضع A تساوي صفر، وعليه تصبح معادلة الانحفاض OCB تساوي ماذا؟ عامل قوة الثقل.